الله يشهد بقلمي. خلينا دقيقة. استاذ امجد غزل. راح ادقن بابكم رايد حبيبي، راح ادقن بابكم هو نصيبي. افتح ادفع ادفع تفضل حبيبي، لسه انا وامي اليوم قاعدين. الله انا والله مشيت، والله شمن ريحته. انا والله مشيت، والله شمن ريحته بفراش هو. نمنا والله سوية، انا بسته وانا والله اخدرت، انا بسته وانا والله اخدرت. ومن شفايف والله انا مصمصت، ومن شفايف والله انا مصمصت. والله انا احبه. رحنا والله لابوه، قلت لابويا، قال تفضل حبيبي وانت ابني، تفضل ايش رايد يا قلبي، قل لي شنهي. قلت لابويا اسمح لي احكي، قال اتفضل يا ابني انت والله الوحيد، ايش عندي يعني ربي، انا ربي فدوة كافي ربي، انا احب الله يا ربي، انا بعد لا ما اريد غير هذا الوحيد. قلت له يا ابويا لا تكسر بخاطري، قال انا اكسر يا ابويا بخاطرك، قل لي شو تريد؟ قلت له ابويا هذا محبوب يا ابويا، انا احبه ورايح، انا والله انا رايح والله دافع عن وطن، انا احبه، انا اريده، انا ابوسه، والله انا يا ابويا اخدرت. ضحك ابوي وقال ولك مجنون انت شبيك ما يقبل. قال لا يا عمي اثنين بالجامعة، لا يا عمي اثنين. قاعد. قال يا ابويا شبيك انت مجنون انت؟ قلت له لا ابو، قال ما يقبل يا ابويا. قال له عمي لا من رخصتك عمي اثنين بالجامعة. والله عمي والله خلينا نكبل، والله نتونس يا عمي، والله نتذكرك احنا يا عمي ترى. قال لا والله وحق عباس سبع القنطرة الا جيبه والله اني، الا جيبه والله اني. الله والله موت اني على الشفايف، والله موت اني والله على الاصابع، انا مصمصهن ترى. انا اخدرت. رحت لامي قلت لها يمه ابوي حقق لي امنيتي. قالت يمه وشنو هي يمه امنيتك يمه؟ خطب لك بنت عمك يا يمه؟ قلت لها لا، انا جابالي نصيبي والله ابوي، انا جابالي حبيبي والله ابوي. الله والله مني من سوا، والله تغطينا ببطانية اسمها موجود احبك موت. قلت له وحق من نزل القرآن والتوراة والإنجيل، احبك موت احبك موت احبك موت. الله الله.